دخلت الدولة اللبنانية أكثر من 60 مليون دولار من خلال تسجيل العمال الأجانب بال2019 قبل الانهيار الاقتصادي بحسب التقديرات، واندفع للوسطى يلي بيجيبوا العمال أكثر من 16 مليون دولار. ما عم نحكي هون عن العاملات المنزليات يلي بيدخلوا على لبنان عبر مكاتب استقدام منظمة بالقانون، عم نحكي عن العمال الأجانب الفئة الثالثة يلي بيلومون النظام على الأزمة الاقتصادية وبيتهمون بسرقة الوظائف من درب اللبنانيين وبيفوتهم بدوامة نظام الكفالة، دوامة ولا مرة بينحكى عن قديش بتستفيد منها الدولة والوسطى وأرباب العمل. بيشتغل معظم العمال الأجانب بمجال التنظيف أو المواتير أو على طرمبات البنزين أو بالعمار أو الديبويات، وبيكونوا مسجلين على اسم كفيل لبناني يلي هو عادة صاحب الشغل. في بعض الشركات عندها مندوبين برا لاستقدام العمال يلي عم بيقدموا على شغل، بس بحالات كتيرة بيقدم العامل الأجنبي على شغل بلبنان عبر الوسيط اللبناني. هذا الوسيط مجهول الهوية ومش مرخص، والأهم بيقبض على الراس، يعني كل ما يفوت عدد أكبر من العمال الأجانب على البلد كل ما يربح مصاري. بتبلش الدوامة عادة بعرض مغري للعامل من قبل الوسيط هو وبعده ببلده، بيوضع بوظيفة مرتبة ومعاش مش تحت $600 مثلا، وبيطلب منه باسبور ومبلغ ببلش $500 للدول القريبة وبيوصل $6000 بالبلاد الأبعد مثل بنغلاديش مثلا. بيضطر العامل يبيع أراضي أو يتدين ليأمن هذا المبلغ. بالمقابل بيجيب له الوسيط بطاقة سفر، إذن مسبق لمزاولة المهنة، وبيطالبوا بتكاليف إضافية مثل وديعة $1000 يلي لازم يدفعها صاحب الشغل لمصرف الإسكان ويلي بيسترجعها بعد ما يسافر. بحسب شهادات العمال كتير أوقات الوسيط بيكذب، يا بيطلب مصاري أكتر، يا بيخترع وظيفة مش موجودة، يا بيستعمل جزء من المبلغ يلي قبضه ليرشي شخص لبناني يتسجل ككفيل وهمي، وبس يوصل العامل على لبنان بيختفي الوسيط والكفيل الوهمي وبيلاقي حاله العامل من دون وظيفة ومن دون معاش وخارج القانون بغياب كفيله. تندرج عملية الاستقدام الفوضوية هيدي تحت إطار الإتجار بالأشخاص، مثل ما بيعرفوا القانون اللبناني، استغلال السلطة وتلقي مبالغ مالية بهدف استغلال الشخص. إذا اعتبرنا أنه العامل حصل على الوظيفة اللي انوعد فيها، بحسب القانون معه 10 أيام ليحصل على رخصة عمل. على الميزانية القديمة كانت تكلف $333 على 1500 ليرة. بتشير لحسابات أنه مع رسوم الإذن المسبق وتجديد رخص العمل بتكون طلعت وزارة العمل على القليلة $24 مليون بال2019. وبعد الرخصة بيجي دور الإقامة، وبحسب التقديرات فات على القليلة $15 مليون على الأمن العام من الإقامات الجديدة والمجددة والفيز بال2019. بعد ميزانية 2019 بتموز السنة نفسها دوبلت أغلب التكاليف هيدي. نظرياً بيطبق قانون العمل اللبناني على كل العمال حتى الأجانب باستثناء العاملات المنزليات وعمال الزراعة، بس لأنه ما في متابعة فعلية من وزارة العمل وما في آليات فعالة للاعتراض والمحاسبة، بيقدروا أصحاب العمل يحرموا العمال من حقوقهم، يعني ما يدفعوا لهم للشغل فوق الدوام، ما يدفعوا لهم الفرص، يحرمون من تعويض نهاية الخدمة ومن التأمين، ويخصمون من معاشاتهم أو يطردون بلا دفع، أو يهددون بعدم الدفع إذا ما بيعملوا أشغال معينة هي خارج نطاق شغلهم، وبالشغل بيعرضون لمخاطر صحية أو أمنية. صعب يظهر العامل من هيدي الشروط للعمل ويفسخ العقد مع كفيله، لأنه نظام الكفالة بنص أنه إذا العامل بلا كفيل ما بيحصل على إقامة وبيصير خارج القانون، فإذا ترك العامل أو انطرد أو بالأساس ما طلع له الوظيفة اللي كان موعود فيها بيصير قدامه خيارين: يا بده يلاقي شغل عند كفيل جديد بسرعة قبل ما يتوقف، يا بده يدبر كفيل وهمي، يعني يدفع لشخص لبناني من تحت الطاولة ليقبل يكون كفيله ويرجع يتكفل هو بنفسه بالرسوم. إذا بقي العامل مخالف لشروط الإقامة رح يتعرض للمزيد من الاستغلال أو السخرة أو العمل القسري. حتى إذا انكمش وتوقف بيرجع النظام بيستفيد منه. السجون هي المصدر الثالث يلي بيروحوا عليه الموظفين ليلاقوا عمال أجانب. بيختار صاحب العمل العمال يلي بده إياهم من السجن، بيستفيد من ضعفهم للتفاوض على شروط عمل جديدة، بيدفع عنهم رسوم إخلاء السبيل والتسجيل، وبيرجع بفوتهم بدوامة الاستغلال من أول وجديد. وهيدي بالنهاية وظيفة نظام الكفالة يلي بيمارس العنصرية ليحافظ على دوامة الاستغلال ويخدم مصالحه. دوامة بتبلش قبل ما يوصل العامل على لبنان وما بتنتهي إلا ما يقدر يظهر منه.